فلفل. اجى الشتاء يا الربع، نحتاج الى فلفل حار ينظف البكتيريا داخل جسم الانسان. اجمل حركة بحياتك لما تقعد الصبح، عزيزي المشاهد، هيك هاي سوالف مال اتكيت، انا اسوي الاتكيت، جماعة الاتكيت، هنا ماكو اتكيت. جيب البصل من الصباحيات، الصحة كلش زينة، نقعها بالحامض. عزيزي المشاهد، انا اسف على قساوه المشهد، اعتذر. خطيه والله خطيه، انت قاعد تشوفني والله خطيه. like واكتب لو اذا عجبك الفيديو فعل الجرس، واذا الجرس عطلان بدل battery. سويت لكم عرض خاص لمدة شهر، اليوم 28/9، 28/10، مي ببلاش والشاي مجاني. ذني سويت لكم اياها على 3000 دينار. عنده غدا، مطعم يفتح من 6 الصبح 5 العصر. غدا يابسة.